السلام غزالات، اليوم ما شاء الله غادي نشارك معكم عجينه ديال لي كيش بكميه كبيره. غنحتاج لها ربع ديال الزبده، كاس ديال الزيت ليسيور. استعملت النصف الاول ودورتها في العشوار وانا تنطحن، تنضيف النصف الاخر. غادي نوضع الكميه اللي عندي في واحد السلافه، نضيف عليها كيلو ديال الدقيق، تنضيف شوي بشوي وانا تنحرك، تنبقى نضيف الدقيق حتى تيولي عندي الدقيق مرمل. تنضيف على العجينه قبيصه ديال الملح ومعلقه ديال سكر كلاصي. غنضيف على العجينه ديالي 2 كيسان ديال الماء تقريبا. المهم الماء انت تستعملي وتتجمع غير بالصباع، ما تدلكيها ما حتى شي حاجه حتى تتجمع عندك العجينه. غادي نجمعها في بلاصه سيكه ونخليها ترتاح معايا واحد 10 دقائق. غادي ندوز باش نسرحها. انا تنستعملها بهذه الطريقه هذه بحال الشكل ديال الشباكيه، تتجيني خفيفه ومرقه. ودغيا تنكمل الكميه اللي عندي كامله نص ساعه وتنكمل. اللي وصلت هذه المرحله من الفيديو ما تنساش الاشتراك، تفعيل زر الجرس باش يوصلها كل جديد، لايك وتشارك الفيديو مع الاحباب والاصدقاء ديالها. تندوزها في الورقه، نثقبها بهذه الاداه ديال البيتزا اولا بفرشيط اللي كان. ناخذ القياس ديال الليمون اللي عندي وتنقطع، من بعد تنشكل على هذا الشكل هذا ونحيد الزوائد. وها هي واجده عندي، غادي ندوز نطيبها. بالنسبه للطياب ديالها غنحطها في الفران نيشان، ما غندير عليها حتى شي حاجه، لا لوبيا لا حمص لا ورق الومنيوم. كي تنصايبها تندخلها للفران بالشكل ديالها، راه ما تيخسرش، تتبقى هي. وهذا هو الشكل ديال لي كيش ديالنا من بعد ما تنطيبوه. ما تنحمروش بزاف. بالنسبه لهاد لي كيش هادو راه تقدروا تستعملوهم للحلو والمالح. بالنسبه للحشوه غنستعمل 2 بصلات متوسطين شرائح ونشحرهم. عندي كاشير، فرماج، الزيتون، 2 بيضات، ياغورت مسوس، وكاس لاروب ديال الحليب. غنضيف ساشيه ديال الخماره من فئه 7 غرام. غنضيف غرام ونص ديال النشا ومليحه. غنخلط حتى يكون ليا القوام ديالها هكا. من بعد غادي ندوز ناخذ لي كيش ديالي، هنايا راهم طايبين في الفران. عاد غادي ندير لهم العماره وندخلهم الفران، من بعد نشوفوا الشكل تاعهم كي تيجي. وها الكيش ديالي من بعد ما طابو، الشكل ديالهم العمارات هادشي خفيفه وتبارك الله. غير هذاك القيس اللي درت العماره عطاني واحد الكميه كبيره كيف ما شفتوا. تيطلعوا اقتصاديين وزوينين في المنظر، زوينين حتى في المذاق. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو.